يا رولا حياتي. ما بقى تقولي لي حياتي، مش عيب؟ مش عيب اصريتي تظهريني يعني؟ معقولة ولك يا انجو؟ طب ما انا ميت 3 ايام جوزي. 3 ايام بس، ما انت عم تقضيها بالبيت بكي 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 بكي، مش معقول حياتي. طب انه قليلي 10 سنين، 10 سنين النا مجوزين وجهنا بوجه بعض. بعرف حياتي، بعرف. بتعرفي قد ايه انا بحبه. تسلمي لي حياتي، حياتي قلبي، بس انه حياة بدها تكفي بالنهاية يعني، مش معقول تضلك ايه قابري حالك بالبيت كل الوقت وبكي بكي بكي بكي. مش معقول اقعد كمان بقهوه، انه عيب اذا حدا شافني شو بده يقول عني؟ هلا ميت جوزها له 3 ايام جاي قاعدة جاي تشربي فنجان قهوة، شو رايحة ترقصي وتخلعي انت يعني؟ ça va يا قلبي، هدي هدي. يا ربي ولك يا عندها كمان شو حلو. مين هيدا؟ هيدا اللي قاعد هون. حياتي حياتي. مين بس بدي اعرف مين؟ مين بده يجي يواسيني ببيتي؟ مين بده يطلع لعندي على شقتي؟ شارع الحياة بناية رقم 18. مين على الطابق السادس؟ بدي اعرف، انا بدي اعرف، لوحدي قاعدة بالبيت لوحدي. تسلمي لي حياتي حياتي. لعجن لعجن، بدي اعرف، بدي اعرف مين بده يبقى يتلفن لي 0 3 8 8 4 5 6 1 7. مين مين بده يبقى يتلفن لي على ال cellulaire؟ Sorry، 0 3 8 8 4 6 8 1 5 7. إذا لقيته مسكر مين بده يدق لي على خط البيت 05؟ لحظة لا نعمل add، لحظة. رح جن. 05؟ ايه ما عندي ارسال بالبيت. 05 4 4 4 8 8 2 7. إيه. مين بده يدق لي؟ ساعة اللي بده لحالي بالبيت مين؟ مين بس بدي اعرف مين بيوسيني. متضايقة، متضايقة كثير. لا واضح متضايقة، متضايقة، متضايقة كثير. والله؟ هي ايه كثير متضايقة. مش الحال اخذت الرقم. ايه. ما تنسى عنوان البناية. لا حفظته ولا تحتها فيها فرن مناقيش. عالكوع عالكوع. عرفت، بركي ضيع. إيه. لا حياتي كثير متضايقة. يعني قلت لي في فرن، انا فكرت البناية. لا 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 ايه حياتي واضح واضح. بقوم هلا بقوم. يا ريت والله. بقوم لاني لا وحدة نية لوحدي. طب حتروح لحالها، انا باقية. خليكي هون. ايه انا باقية هون. متضايقة كثير. إيه العوض بسلامتك، تسلمي لي. يلا قوم. الحقها. شو معها سيارة؟ مرسيدس بيضاء. شو اسمها؟ رولا، رولا. حرام لازم نواسيها. ايه واسيها حرام، ايه معطل.